دكتور هشام إبراهيم، أهلا بحضرتك في حلقة جديدة من بودكاست دردشة مع الأنفال. أهلا بيك يا دكتور. احنا النهاردة هندردش بقى في إيه؟ حضرتك قلت لي الحلقة اللي فاتت إن حضرتك عملت اللحمية لبنت أختك 3 مرات، مرة عند سنة، مرة عند 3 سنين، ومرة عند 6 سنين. تمام. يعني أنا هقول لك بكل صراحة، ما كنتش متوتر وحضرتك داخل تعمل العملية لحد من قرايبك؟ سؤال بتسأله كتير جدا الحقيقة، مع كل حلقة من قرايبي بعملها. بص حضرتك، هو حضرتك يعني عملت عمليات كتير لقرايبك؟ طبعا. انا يعني تقريبا، مش تقريبا، انا ما بطمنش لحد يعمل عملية لاهلي واصدقائي الا انا تماما. وكتير جدا من حتى دكاترة التخدير يبقوا مستغربين جدا، يقول لي يعني جيب حد غيرك، خلي حد واقف معاك. الحقيقة يعني أنا يعني بلاقي الكلام ده الحقيقة كلام يعني إيه، لا يتناسب مع اللي أنا عايز أعمله. أنا مش هطمن على حد يعمل عملية لحد من أهلي إلا أنا. وأكبر دليل على كده، يمكن أول حالة عملتها في لأهلي كانت بنت أختي. عملت لها لحمية 3 مرات، يمكن وأنا كنت صغير جدا، مثلا في التسعينات. دي نمرة 1. بعد كده عملت عملية لبنتي الصغيرة، عملت لها لحمية، وعملت لبنتي الثانية عملية للشخير. ما شاء الله، يعني حضرتك متخصص في لسه ما فيش، من كملتش سنة، الحمد لله كويسة وزي الفل الحمد لله. وعملت طبعا لقرايبي بقى، لكل الناس يعني الأقارب وأقارب الأقارب. أنا ما بطمنش حد يعمل عملية لحد يعني قريبي إلا حضرتك أنا. لو سألت أي جراح تعمل عملية لبنتك، لأختك، لأي حد من قرايبك، هيقولك لأ. دي فعلا حقيقة حضرتك بتقوليها، وفعلا كتير جدا، لأن احنا عندنا حتى في الطب يعني زي ما بيقولوا قول كده مأثور، يعني يقول لك ما تعملش عملية لأهلك عشان ممكن يحصل مشكلة، سواء توتر منك، سواء هم ما بيبقوا قلقانين عشان طب حضرتك ما تبقاش متوتر فعلا؟ لا خالص، تماما. انا وانس ان انا يعني، وبعدين ده انا عندي مشكله كمان اكتر من كده. انا لما حد من القرايب، حد من الاصدقاء بيجي لي اكشف عليه، عاده زي ما بيقولوا كده الواحد قلبه بيبقى كده ده اديله علاج خفيف، ما اديلوش حقن، ويهزر معايا يقول لي بلاش حقن، اقول له ماشي. لا، انا ما عنديش الكلام ده خالص تماما. انا المريض اللي بيقعد قدامي بنسى تماما العلاقه ما بيني وبينه، ودي اهم شيء. وانا شايف ان دي حتى نصيحه لاي دكتور تاني من الدكاتره الصغيرين اولادنا، دايما اقول له كده، لما اي مريض يقعد قدامك انسى تماما العلاقه ما بينك وبينه، صداقه، قرابه، انساها. دي حاجه صعبه جدا ان حد يقدر يفصل ما بين بنتي اللي قاعده قدامي او اي بيشنت اخر جاي. ده في العلاج، حتى لو بعالج، لو بشخص، بيبقى طريقه تشخيصي وعلاجي صارم جدا، لدرجه مثلا ان انا اول حاجه بقولها له انسى تماما العلاقه بيني وبينك، عشان ما تجيش بعد كده، ما تجيليش استشاره، ما تسمعش كلامي في ادويه، ما تسمعش كلامي في علاج، ما تسمعش كلامي في ارشادات. هعاملك بالظبط معامله مريض عندي، واقول لك بعد اذنك اللي ما بسمعش كلامي ما يجيليش تاني. انا ما عنديش استعداد حد يعني يطلع من عندي وما يتحسنش، فلازم تمشي زي ما انا قايل. بالنسبه للعمليات طبعا قصه مختلفه. ساعه ما ما بينام على الترابيزه وابتدي اشتغل، توكلنا على الله، بنسى خالص هو مين. بالعكس، ده انا ببقى كمان يعني حريص على اعطائه. حتى لو عندنا حتى مثلا في حالات الشخير بيبقى عندنا حاجات انا ببقى عارف ان المريض لما بشد سقف الحلق بيتألم، فبنديله مثلا منع الالم زي الPCA والحاجات دي. انا بنتي لما عملت لها عمليه الشخير الحقيقه ما جاش في مخيلتي ثانيه ان هي هتتألم، مثلا يبقى في ألم بعد العمليه، فلا ما اعملش عشان ما تتألمش. بالعكس، انا كان التارجت قدامي والهدف قدامي هو مصلحه المريض. وجع ساعه ولا وجع كل ساعه فعلا زي ما بيقولوا يعني. بالظبط كده. انا مستغربه ومستعجبه ومش مصدقه ان حضرتك عملت عمليه شخير كامله لبنت حضرتك. اسالي. انا مش مصدقه حقيقي يعني.
بشكر حضرتك دكتور هشام ابراهيم، نورتنا في بودكاست دردشه مع الانفاس. اشكرك جدا.